بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سيدنا، شلون اخوي، شلون صحتك؟ ان شاء الله بخير. اخوي الطيور وصلت والحمد لله والشكر، بتاريخ اليوم 20/6/2024، الحمد لله والشكر. وهاي الطيور خويا وصلت بصحة جيدة الحمد لله والشكر. هاي اخوي الطيور شوفها وصلت والحمد لله والشكر، الطيور بصحة جيدة والحمد لله والشكر. وانا اشكر اخويا، اشكرك جزيل الشكر، جزاك الله خير الجزاء، جزاك الله خير الجزاء على هاي الطيور وعلى هاي الترتيبة وعلى هيك طيور دزيت لي اياها، والله يجزاك بالف خير. هاي خويا انا ارجو المعذرة، الخانات شوية وسخة. هاي بقية الطيور خويا، هاي بقية الطيور اللي وصلت، دا اصور لك اياها. انا عزلتها الطواير واحد والفحل واحد. هاي الطواير، هاي اخويا الطواير، هاي اخويا الطواير، هاي الطيور خويا وصلت، والله يجزاك بألف خير، جزاك الله خير الجزاء. وصلت الطيور خويا، هاي الطيور انا عازلها الطواير واحد والفحل واحد. هاي اخويا الطيور، رحم الله والدي اخويا وما قصرت، انت انسان صادق ويا نفسك قبل ما تكون صادق ويا الاخرين. انت رجال غني عن التعريف خويا، غني عن التعريف. وتابعناك المواسم اللي فاتت، المواسم الماضية، وراحت شفنا الطيور اللي عندك، واقتنينا من عندك مجموعة حلوة من الطيور اللي ردناها احنا واختاريناها ووصلتنا مثل ما ردناها، مثل ما ردنا مثل ما اختارينا وصلت، نفس اللي شرحنا عنها وسولفنا عنها باتصال الهاتفي، وصلت الطيور مثل ما ردنا، وصلت الطيور اللي ردناها. لا اكو شيء يختلف، ماكو شيء يختلف عن شيء، كلها مثل ما ردناها وصلت الطيور. هاي الطيور خويا، وهاي البقية خويا، هاي الطيور البقية، الله يجزاك بألف خير. وصلت الطيور، هاي الفحل، هاي الفحل هنا، هاي الطيور. طبعا هذا السمسمي عانينا يا الله حصلناه من عندك، صراحة هذا السمسمي عانينا يا الله حصلناه من عندك. إن كلنا نطير بين الخير والبركة إن شاء الله، وأنت بيك الخير والبركة إن شاء الله. بس هذا السمسمي صراحة عانينا يا الله حصلناه من عندك، عانينا حيل يا الله حصلناه من عندك، حيل عانينا يا الله حصلناه من عندك. هذا الطحال السمسمي اللي هو هذا، حيل عانينا يا الله حصلناه من عندك. وأنا أشكرك جزيل الشكر، جزاك الله خير سيدنا وبارك الله بك. وأرجع وأقول اليوم الطيور وصلت، تاريخ اليوم 20/6/2024، وصلتنا الطيور والحمد لله، وصلت بصحة جيدة ووصلت الحمد لله والشكر، سالمة صحتها جيدة جدا، شو ما بهاي الطيور قدام أخوي. جزاك الله خير الجزاء ورحم الله والديك وممنونين وما قصرت خويا. هاي الطيور، هذا السمسمي وهذا المسكي وهذا الرمادي وهذا الرمادي، الله يجزاك بالف خير خويا. هاي الطيور خويا، هاي البقية، هذا العنبري وهاي المسكية، أمات وصلين والحمد لله والشكر. الطيور صحتها جيدة جدا وزينة الحمد لله والشكر، ما شي وصلت. وجاب لي اياها السايق الله يجزاك بالف خير على التبريد. وصلت من الديوانية قضاء الشامية إلى محافظة الأنبار قضاء الفلوجة، وصلت سالمة سليمة والحمد لله والشكر. وجاب لي اياها السايق على التبريد، على التبريد جاب لي اياها، وجزاك الله خير الجزاء خويا. هاي الطيور خويا شوفها، هاي الطيور، ممنون سيدنا ما قصرت، رحم الله والديك.